الرحمن الرحيم الملك القدوس السلام المؤمن المهيمن العزيز الجبار المتكبر الخالق البار المصور الغفار القهار الوهاب الرزاق الفتاح القابض الباسط الخافض المعز المذل السميع البصير الحكم العزيز اللطيف الخبير الحليم العظيم الغفور الشكور العلي الكبير الحفوظ المقيت الحسيب الجليل الكريم الرقيب المجيب الواسع الحكيم الودود الباعث الرشيد الحق الوكيل القوي المتين الولي الحميد المقصي المبدي المعيد المحيي المميت الحي القيوم الواجد الماجد الواحد الأحد الصمد القادر المقتدر المقدم الآخر الظاهر الباطن الوالي المتعال والارتفاع مالك الملك ذو الجلال والإكرام المقسط الجامع الغني المغني المانع الظاهر النافي النور الهادي البديع الباقي الوارث الرشيد الشكور الصبور